رشتي مصيبات كما في أحد رشتي يقولون رجل قد أخذنا سيارس غير ذلك أخذنا ريس أمرنا تنكم من قبل مشركي أسر مصيبتين شنو بدلايا يا تكشار ويتولون فشابرون وهم فرحون فشار وين يتولون مركنا نجات وهم فرحون فشار قلت زراسة لا يصيبنا جهات ما شامل بن كان في القطاري الشريك بنسي لكن سرقة بتن جيغناسي بتن جيغناس أقول شامل بن قلت زراسة لا يصيبنا نوش جاسي كراته إلا مگر معصوم كتب الله لنا الله ينكرر تو نسي كراته هو مولانا الله سي مولانا لنا فارا